بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة تحت عنوان عالمية الإسلام، جدل الوحدة والرفقة. هل تحققت عالمية الإسلام؟ يذكرني العنوان بالأستاذ محمد أبو القاسم حاج محمد رحمه الله، حيث شرفنا ضيفا في جمعية التجديد قبل رحيله المفاجئ. كان يرى أن هذه الأمة مرعية وفق جدلية من الغيب والإنسان والطبيعة لصناعة عالميتها الثانية. لا يجادل المؤمنون في عالمية الإسلام للناس كافة رحمة للعالمين. كان الأستاذ أبو القاسم يرى أنهم حققوا عالمية أولى، وهو ينظر للعالمية الثانية. ولكن من وجهة نظرنا فإن حتى العالمية الأولى لم تتحقق، لأنها كانت عالمية كالأكاسرة والأباطرة. فإن كانت عالمية فهي عالمية المسلمين لا الإسلام، وكل دعوة سياسية للعودة لعالمية كعالمية المسلمين الأولى لن تكون عودة لعالمية الإسلام. فعالمية الإسلام لا تمت بصلة لما غبر من دول المسلمين. ولنفهم عالمية الإسلام يجب أن نفهم الطبيعة والإنسان لتحقيق الجدلية المناسبة بين الغيب وبينهما. عالمية الإسلام عالمية تجمع بين الوحدة والرفقة في نظام متعاون منسجم كما الطبيعة. فشجرة الطبيعة تحيا بعناصرها دون أن يغادر شيء منها طبيعته. وحدة العمل المشترك في خطة رشد، هذا نظام الطبيعة، هو ما يحييها وينميها. فكذلك شجرة الحياة. فإن كان للإسلام عالمية فلن تعيش إلا بالتعاون بين المختلفين كما هم، ولكن منسجمين. وكل من يريد الوحدة دون الرفقة فهو مستبد، لا يمت لعالمية الإسلام بصلة. وهذا المفهوم هو من أكبر ما حرف الإسلام عنه، واستبدل بعالمية الاستبداد، وهي المهيمنة على عقل المسلم حتى الآن. سنة الاختلاف يحفل بها القرآن، ألوان، ألسن، شعوب، قبائل، ثمار، شرائع، مناهج، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. اختلاف العقول والأمزجة والطبائع والأفكار والآراء والنظرات، ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. ولأجل أن ينسجم المختلفون فلا بد من خطة رشد قرآنية فكرية توازي خطة رشد الطبيعة. والمسلمون
نهجوا في عالميتهم نهج الأباطرة، التفريق بين الناس للهيمنة. عالمية الإسلام تقوم على اكتساب واحترام وحرية الآخرين واتقاء الله في حقوقهم. الدنيا ليست دارين حرب وسلام، بل دار واحدة يجب أن يعمها السلام والعدل. والعدل لكي يقوم فلا بد من الحرية التي تمكن كل فئة من نيل حقوقها وتحقيق مصالحها مهما كانت ضعيفة. والإيمان في حضارة الوسط، حضارة عالمية الإسلام، خيار كما أن عدمه خيار. النجاشي النصراني صديق، واليهود أصدقاء قبل نقضهم ميثاقه، وقبائل كثيرة كانت حليفة للنبي دون أن يسلموا. النبي كان قائداً عالمياً، ودينه جاء ليحتوي الناس جميعاً بالسلام لا بالإسلام، بالسلام لا بالإسلام. وأما الإسلام فيقدمه الدين كخيار مميز. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها. هذا ماء لا ينزله سوى الله، ماء الهدى، ماء الحياة المعنوية، ماء واحد ثم يجري في الناس فتختلف الثمرات كما تختلف ثمار الأرض، والماء واحد حسب اختلاف النفوس. اللون مختلف ألوانها. ما هو اللون؟ ليس فقط هذه الصباغة أحمر أصفر أخضر. اللون كل ما فصل بين الشيء وغيره من الصفات. اختلاف الجسد، طويل كبير، اختلاف النوع، ألوان من الحديث، ألوان من الأخلاق، ألوان من الطباع. هذا كل ما اختلف فهو لون. فالله ينزل الهدى للناس فتختلف ألوانهم في تلقيه، كمثال الأودية في قوله سبحانه: ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. هذه الأودية مثال وليست المراد في هذا الخطاب. ما هو الجبل؟ ومن الجبال. ما هو الجبل؟ ليس كل هذه الصخور هي فقط الجبال. أصل معنى الجبال تجمع الشيء في ارتفاع. هذا أحد معاني تجمع الشيء في ارتفاع. فإذا جمعت شيئا في هيئة تقول جبل. كذلك الجماعة العظيمة الكثيرة، ناس متجمعين، يقول جبل. الجبلة أي الخليقة، الجبل الجماعة العظيمة. فالمراد من الجبال ليس جبال الصخور، وإنما جماعات الناس. طيب، جدد. ومن الناس جدد. ما هي معنى جدد؟ الجد القطع كالجز، والجداد كالجزاز.
لكن مع بقاء المقتطع، في فرق بسيط بينهم يعني. وأما الجذ فقطع الشيء مستأصلا فجعلهم جذاذا، أي لم يبق من هيئتهم صورة. فالجدد هي القطع، قطع مجموعات، هذه جدد. الجدد ليس جمع جادة كما ذهب المفسرون كلهم، ليس جمع جادة اللي هي الطريق المطروقة يقال لها جادة، فهذه جادة لا تجمع على جدد وإنما تجمع على جادات. طيب، بيض، دخلنا في الألوان، جدد بيض يعني قطع بيض. بيض ماذا تعني إذا كانت القطع هي تجمعات ناس، تجمعات من الناس؟ الجدد قطع تجمعات من الناس. فما معنى بيض؟ قطع الأرض البيضاء يعني لا نبات فيها، فهي مثال للجماعة من الناس ليس لديهم ما يعطونه للحياة. أرض بيضاء ما فيها عمار، ما فيها نبات، ما فيها حياة. فالجماعات التي لا تقدم للحياة شيء جدد بيض، تسير الحياة في غنى عنهم، واقفون والناس تسير. فهؤلاء لا يصلحون لعالمية إنسانية ولا إسلامية، لا يقدمون شيء. طيب، جدد حمر، جدد أوكي جماعات حمر، حمر يعني علوج، قساة، غلاظ. الحمرة كناية عن الشدة والغلظة، تقول يوم أحمر أي شديد، وسنة حمراء شديدة، وموت أحمر شديد، بأس أحمر شديد، كالأرض الحزن الخشنة. فهؤلاء أيضا غير قادرين على جمع الإنسانية على خطة رشد، خشنين، أخلاقهم قاسية، أجلاف. الله يخاطب النبي صلى الله عليه وآله يقول فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فالجدد الحمراء لا تجمع، قاسية. غرابيب سود، هي كذلك جماعة من الناس لكن غرابيب سود. فما هو معنى غرابيب سود في جماعات الناس؟ غرابيب جمع غرب، جمع غرب. وما الغرب؟ الغرب هو الذهب، الفضة، الماء يقطر من الدلاء، هذا الغرب. فغرابيب جمع غرب. فمثل هؤلاء الناس الذين عندهم من الخير الكثير مما يغني الحياة، ذهب، فضة، ماء، كنايات عن عناصر غنى الحياة وثرائها في هذه الجماعة، عند هذه الجماعة. هم الصالحون لبناء الحياة الجامعة للإنسانية على الرشاد والسلام، ولهذا فهم سود. لماذا هم سود؟
لكثرة تجمع الناس حوله. يقال للأرض العامرة بالناس والزرع والثمر سواد. المفسرون جعلوا غرابيب جمع غربيب لا جمع غرب، وبما أن الغربيب هو الأسود من كل شيء، طيب غرابيب سود، زين، يعني أسود سود، فصارت سود لا تضيف شيء، توكيدا لفظيا فقط، فلهذا قالوا سود توكيد للسواد، لم تضف الكلمة شيئا. وأما إذا فهمنا أن غرابيب جمع غرب، وهو الفضة، الذهب، الشجر، الآجام، القدح، الماء يتساقط بين الدلو والبئر، ريح الماء والطين، كلها هي معناها الغراب ده، كما في محيط المحيط. فحينها تكون لفظ سود إضافة معنوية جديدة وليست توكيدا. غرابيب سود يعني أماكن فيها خير كثير، ماء، معادن، أشجار، آجام، كذا تتجمع فيها الناس في حضارة. هاي غرابيب سود، أرض جماعة من الناس لديها ما تعطيه، لديها خير كثير تقدمه. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه، فهكذا هو الاختلاف سنة في الطبيعة. فأين موضع المؤمنين؟ يجب على المؤمنين أن يعلموا هذا ويقبلوه، ليجتمع الناس من حولهم فيقيموا عالمية الإسلام، كما تجمع الغرابيب السود الناس، كما تكون الغرابيب جمع غراب يجتمع حولها الناس. اعطي قدم، لا كالبيض الجدباء ولا الحمر القاسية. فمن بخل واستغنى فهو كالبيضاء، ليس عنده ما يقدمه، بخيل أو فقير معدم. ومن ساءت أخلاقه واشتد وقسى فهو كالحمراء، منفور منه، لا يقدر على جمع القلوب. فوحده البار المتقي الذي يقدم الخير للناس وينفعهم ويعينهم ويقضي حوائجهم، من عنده الخير، ذهب، فضة، ماء، آجام، أشجار، أطيان، من عنده الخير هو من يعمر الأرض ويقدر على الاجتماع بينهم بسلام. كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء، حيث يتجلى لهم سبحانه في نهايات السعي والاكتشاف. فمتى انكشف له وجه الحق ساقته الخشية للعمل وفق الحق، يجذبهم تجلي العظمة لإشراق الفضيلة، ويعظمون الله بأسمائه، ينفعون الناس أجمعين. العالم هو الذي ينتج علما ينفع الناس به، وليس من ينصب نفسه ملاكا موكلا يحصي على الناس أنفاسهم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون، كأنما هو متخذ هذه الطريقة، مخالفا لقوله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة
فينبئكم بما كنتم تعملون. عملهم هم، وقل اعملوا، عملهم هم لا عملك أنت. دعهم يعملوا ما يعتقدون ويرون أنه هو الصحيح، لا عملك تفرض عملك عليهم. الله يريد أن يرى عملهم وفق إيمانهم لا وفق إيمانك. فإن كنت مؤمنا حقا وعالما لله فحررهم منك وافتح لهم الطريق إلى الله. أعنهم على الوعي لا على تقليدك. فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. الله ورسوله والمؤمنون، ولم يقل العلماء الذين نصبوا أنفسهم رقباء على الناس وصادروا كل شيء. فحين ينطلق مؤمن من إيمانه لإنارة الطريق بمصابيح هدى للناس ليري الناس أنفسهم أين هم من دينهم، تشتعل الفتن والثورات المضادة ضد من يحاول إيقاظهم من سباتهم. فالدين بالهداية يكتسب. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. فهذه الآية موجودة في الكتاب وهي ميسرة لكل أحد. وكما يقول سبحانه وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وليس للمتخصص وإنما لعامة الناس وكل الناس، إلا أن هناك امتدادا للمنافقين حول النبي صلى الله عليه وآله. هذا الامتداد متصل منذ زمن النبي حتى هذه الساعة. جل همهم خلط فساد رأيهم ودسه في التنزيل. الدس كان من زمن النبي، كانوا يدسون أنوفهم في الوحي ما استطاعوا لكي يحرفوه عن وجهته. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا، حيث كانت تأتي التعاليم بخلاف ما يريده المنافقون، أو كما صرح به القرآن الكريم: ويقولون طاعة، فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. ليس أنهم اجتهدوا فأخطأوا، بل بيتوا قولا غير قول الرسول. بيتوا فعل يدل على سبق الإصرار مع الترصد لمخالفة قول النبي وتحريفه عن مواضعه بأي طريقة. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. لا يعلمهم لأنهم يتظاهرون، يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. وآخرون اعترفوا بخلطهم الصالح بالسيء ليفسدوه، اعترفوا، فعسى أن ينجيهم اعترافهم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. البر بالناس ما هو؟ لا ينهاكم الله عن البر،
كيف تكون باراً بالناس؟ أن تعلمهم، تمكنهم، توظفهم، الإعالة، التزويج، التوطين، بما في ذلك بناء الكنائس وغيرها. هذا هو الإسلام، واحة سلام، وأمرنا بالقسط. نحن مأمورون في الإسلام بالقسط، والقسط ما هو؟ تنفيذ العدل وليس العدل. القسط تنفيذ العدل، قوامين بالقسط أي ينفذون العدل. المقسطون هم من ينفذون العدل، والمطالب بهذا هم المؤمنون، لا كما فعل المسلمون والفقهاء من أحكام أهل الذمة أو أحكامهم على المخالفين مذهباً أو عقيدة. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. لا أهل السلم من المخالفين أيا كان دينهم واعتقادهم، فالنهي بغرض إيقاف العدوان لا تغيير الإيمان. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. أصل الإذن بالقتال فيه حماية لكل الأديان لا تهدم، ولكل المستضعفين، صوامع، بيع، صلوات، مساجد، كلها على قدم واحد من وجوب الدفاع عنها حماية وصيانة، والدفاع عن هذه الأماكن التي يذكر فيها اسم الله وإن لم تكن على ملة منهم. أما الآن في هذا الزمن العسير، زمن الغبن، الآراء الخادعة وانحطاط القيم والمفاهيم وهيمنة القوى العالمية وتغول الفرق في الشكل والمضمون بإلقائها الناس المخدوعة في الدواهي والمهالك والفساد والشر، أضحت راية عالمية الإسلام المزعومة مجرد إحساس روحاني جاف يندرج تحت مسمى الإرهاب الهادف لإلغاء أصالة العقائد والأديان والبشر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.